والله مثل ما تقولين، اكيد اكيد بكره نلتقي وابعث لك السلام والورد. خلي حالك جاهزة. شو هالزلزال؟ فتحي الباب يا ام فويال، انا ام سامي. ام فويال دخيلك حياتي، خوبة عافني ابو سامي ضيعني. يا خيي يا ام سامي، خلي بالك مرتاح، المكان اللي جيتي له زين، راح اسوي لك شيء يخليه مثل العجينة بيدك. هاي الزلم ما عندهم ذمة، والله حرام. طول عمري أنا اللي وقفت وياه، عشت وياه بأصعب أيام، وقلت أصبر، جهالة محتاجين أبو، بنت حياته وكبرت عياله، بس هسه صار عنده فلوس ويريد يتزوج الثانية، يروح ويخليني. سمعيني زين، اسوي له سحر يخليه من الصبح للمساء بس يصيح باسمك، واذا فز من النوم يدور عليك، بس لازم تتركزين وياي. هاي هذا شعر من راس اصلع ابو سامي، وهذا خيط الثوب اللي ريحته مثل جواب القديمي، وهذا راس الحنش كنا راس ابو سامي. هلا هلا ابو سامي، هلا هلا. وينك حبيبي، تأخرت؟ والله لسه جاي من قصف الغنم، تعبان موت، كل جسمي صار صوف غنم، ما تدري. جاي هسه جاي. يلا يلا ماشي ماشي، لا تتأخر، الله معاك. الله لا يرحمك، تمنى ما ترجع بعد 100 سنة.